واحد la vidéo دغيا دغيا، هي المهم فيديو ولكن هي نصيحة في نفس الوقت. بالنسبة للناس اللي باغيين يشريو شي appartement وباغيين يشريو بالكريدي، من الاحسن تمشيو عند البايع، تاخذوا شهادة الملكية وديوها la banque وشوفوا واش يعطيكم كريدي ولا لا. المهم خذوا واحد الموافقة مبدئية قبل ما ديروا شي حاجه، حيت الا مشيتي تدرتي الوعد بالبيع عاد غتمشي باش تطلب الموافقه، حيت الوعد بالبيع غادي تخلصوا لل notaire وتخاف ما تعطيكش البنكه الموافقة وغادي تضيع في هذاك الوعد ديالك. اللهم من الاحسن خذ شهادة الملكية وسير la banque ديالك وطلب لهم الموافقة بناء على شهادة الملكيه. المهم راه ضروري غادي يدي معاك الوريقات ديال الخدمة ديالك، les bulletins de paie ولا l'attestation de salaire. هما ديك الساعة راه غادي يقولوا لك واش نعطيوك ولا ما نعطيوكش قبل ما دير الوعد بالبيع وتضيع في الفلوس ديالو. وبالنسبة كاينه واحد الحاجة اخرى، الناس اللي باغيين يريزيرفيو في شي projet ما عندوش شهادة الملكيه، باقي ما دارش ليه l'éclatement، يعني باقي ما تقسموش هذوك les appartements وباقي ما داروش les titres ديالهم اللي بناء عليهم باش غادي تاخذ شهادة الملكية باش تمشي la banque. من الاحسن الا كنت غادي تريزيرفي ما تعطيش شي somme كبيره، حيت لا عطيتي شي somme كبيرة والبنكه ما وافقاتش ليك باش ترد هذوك الفلوس ديالك عاوتاني فيلم اخر هذاك. من الاحسن ما تزربش وسير شوف مع البنكه ديالك. انا تندوي مع الناس اللي غادي ياخذوا كريدي، اما اللي ماشي ياخذ كريدي عنده الكاش ديالو هذاك راه ما عندوش مشكل. الناس اللي غتاخذ كريدي ما تزربش، ومن الاحسن ديروا هاد الخطوة هذه قبل ما تمشيو وتهلاو في راسكم.